رايح سان بيترسبورغ لقيت روحي في جزيرة القرم. جينا المستشفى عند خونا العربي. مرحبا بكم يا كوبي، خلينا نبتسم. تحيا الجزائر. أوه، بسم الله ما شاء الله. شوفي 9 وانا قاعد نصور لكم. هو يخدم، ها الروبو يتحرك، هذا l'assistant معي. فشل، انا فشلت بزاف في حياتي. Bien précisé و bien organisé. شعباني العربي محمد. 15 blocs opératoires. هاي كيفاش كانت في الاتحاد السوفيتي، هاي كيفاش ولات. تشعل الدنيا، الله يبارك. خيرك خويا العربي، خويا العربي. تحيا الجزائر، تحيا الجزائريين اينما وجدوا. اليوم 1 نوفمبر. 1 نوفمبر، تحيا الجزائر. خونا العربي، قدم لنا نفسك، ولاية؟ من ولاية باتنا. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، مواطن جزائري، جيت لهنا من 2016، نويت نقرا وربي وفقني وقريت، خلصت، والدي عاونوني، خلصت القراية واني لهنا خدام عايش مستشفى حكومي. الحمد لله. كملت spécialité وقتاش؟ في 2000؟ 2024. تخصص على حسابك الخاص ولا اخذت منحه؟ منحة، وفقني ربي جبت منحة، كملت قريت في نفس الجامعة، حسن الحظ و توفيق من الله. التوفيق من الله هو سما كما نقولوا حنايا المثابرة والإصرار. ما يجيك حاجة هكاك وحدها، لازم ديما انت اللي تروح لها، وكي تروح لها قادر ما تلقاهاش، لازم يعني par étapes. Étape par étape. لا. والمحاوله، تبقى تحاول، تفشل، تحاول. تحاول. لا، الفشل، انا فشلت بزاف في حياتي. ما تخوفش حاجة هذه. ما تخوفش، ولازم ديما من كل فشل يعني تحاول تدي الايجابيات وتتعلم من الفشل هذاك، لانه الفشل تاع الناس مش ديما يعاونك. ثم صح تتعلم من عند الناس وهما وش يقولوا لك وش ينصحوك، بصح لازم حتى انت تجرب. اليوم عندكم عملية تاع زراعة كلى هكذا؟ ايه، زراعة الكلى. ثم العملية هذه حتندار اليوم في الليل، parce que زراعة الكلى ما عندهاش وقت، طارئة. يعني الناس اللي رايحين يكتسبوا الكلوة هما يكونوا في ديارهم، حتى هما يجيو حالة طارئة، عيطوا لهم يقولوا لهم ان لقينا لكم كلوة. كلوة ثاني ما نعرف منين يجيبوها، كل خطرة كيفاه. ويعيطوا للطبيب الجراح و l'équipe. هنا قبل ما تدخل عندك الخزانة تاعك، تبدل قشك وتروح من هنا لل bloc، عندك ال bloc تاعك من هنا. هيا كوبي، خلينا نبتسم. اليوم ان شاء الله ربي يوفقنا، عندنا زراعة كلية. Patient ça y est جابوه، الكلوة جابوها. هاي تجي معايا تشوف من ثم تخدير. والإنعاش إذا استدعى ذلك، بعيد الشر. بالتوفيق خويا ان شاء الله. هاكم هنا كاين les salles de bain، كل médecin عنده la blouse تاعو وال tenue تاعو. من قلب العمليات. عندنا des blocs opératoires في البلاصة هذه، كاين 15 blocs opératoires. هذه عندكم كاميرا هنا قاعد يوبيري؟ هنا راهم كيوبيريوها robotique. عندنا هذا زايد الشيء راه كيخدم، راك تشوف فيه اللي هنا بالروبو هو يخدم، ها الروبو يتحرك، هذا l'assistant. هنا واش قاعد يديروا؟ Reste. واش قاعد يديروا؟ هنا راهم كي ينحيو فيها، ينحيو فيها. عندك كي تحب تشوف، سما قادر الطبا راهم كي من الدار، راهم كي déjà راهم يشوفوا l'opération كيف راهي تصرا، لو كان شنو يخصو ولا سما يقدروا حتى يعاونوه، فهمتني؟ فهمت، télémédecine. ركز لي على النظافة. عندنا obligatoire النظافة. Les salles opératoires حابسه. حبسه. زاد شي خدمة. هي كي راهي 10. هنا يحطوا les plans تاع les opérations، par exemple ها شكون ال médecin، واش من opération راح يديروا، l'infirmière، شكون ال médecin، شكون ال patient، على قداش، l'anesthésiste، دير l'histoire médicale تاع ال patient. Par exemple كاتبين bloc opératoire تحت اسم Peter le Premier، Peter le Grand، هو اللي اسس سان بيترسبورغ. مقولة من ومن هي مقولة من المقولات تاعو. تسمى كلش ديما relié مع l'histoire، كلش relié مع l'histoire. C'est plus important. هما ديما كيما يقولوا يقدسوا الشخصية تاعهم التاريخية والادبية والحربيه كيما تحب تسميها. Bloc opératoire. نظافة تشعل الدنيا، الله يبارك. شنو غرفة العمليات؟ يديروا له في ال podgotovka تاعو، كي يخلص يجي direct عندنا، كي يجي يعيطوا لي نعاودو نرجعوا لهنا. انت ممنوع عليك. آه. بالتوفيق خويا العربي. ان شاء الله، ان شاء الله، شكرا. Нет, пойдемте, пойдемте. Гуляйте. يا جماعة الخير، راني داخل عند خونا العربي ومعاه ال patient اللي داروا له زراعة كلية، وتفاهم معاه سما قبل باش يعطينا interview، donc راح نسقسيوه واش الاحوال تاعو. Добрый вечер. Как себя чувствуете? Неплохо. Хорошо. После операции неплохо. Да. Расскажите, как это случилось? То есть Да, можете вкратце рассказать, С что детства все прошло как пилонефрит, гломерулонефрит. Мгм. Плохо, плохо. Мгм. Ну, А потом? Ну, встал вот на очередь на почку сюда. То есть здесь оперировали по квоте, получается, да? Да, конечно. По квоте. Мгм. По квоте все бесплатно. А операция была плановая, вы уже знали дату или вам так Мне звонили? недавно то есть я работаю с людьми. И мне позвонили и сказали, срочно в течение 4 часов выезжаешь, есть донор, все, я все кинул вот так вот и побежал домой. У меня Он уже с другого города вообще. А, вы Я из с другого Великого города? Новгорода, да. А, Я понятно. из Великого Новгорода, это 200 километров от Санкт-Петербурга. Мгм. Ларби, он ваш анестезиолог, да? Да. Первого Вот, я их встретил. Зашел в кабинет, сказал, Я не первый. бойся. Я говорю, боюсь анестезии. Он говорит, не бойся, это безопаснее, чем на машине ездить. Не возмущало то, что он, например, там, молодой специалист, там, из Алжира, ну, как бы не Наоборот, иностранец. молодым везде дорога. Вот. То есть вообще, ну и как все прошло, как вы оцениваете? От 1 до 10. Ну, на десятку и вышло. Арби, он не fier de toi. Я тоже на не русского похож. Ну, хотя я русский. Вот так вот. Может, я тоже с Алжира. Я не знаю. انا كي نشوف هكذا خوتي يطلع ال moral ولد الجزائر خويا. Раздетый. Алжирцы. Отлично, вот такие ребята. Все, ладно. Спасибо. Вам. Спасибо большое. Всё. Вам тоже спасибо Всё, большое. быстрого восстановления вам. Спасибо. هذا bloc opératoire، كاينه حاجة حاب ننبه عليها. شوف، في كل bloc opératoire هنا حاطين كما يقولوا احد اعمدة التاريخ و l'histoire، وكما يقولوا الناس اللي عندهم valeur في البلاد. كما هنا انطون تشيخوف. تسمى الحياة هي لحظة ما تقدرش تكتبها في الاوساخ ومن بعد تعاود تكتبها في صفحة جديده، donc عيش حياتك مرة واحده، bien précisée و bien كي organisée. كيفاش كانت par exemple، بعد كي داروا لها خدموها، هاي كيفاش ولات. هنا تاع X-ray 3D من هاي كيفاش كانت في الاتحاد السوفيتي، هاي كيفاش ولات. Bloc opératoire هذا المباشر، مركز لي عند اخويا. شوف، هاي 9 وانا قاعد نصور لكم. كاين هنا حاطين تولستوي، في هذه حاطين منديليف. هاي بالحجاب خويا، هاي بالحجاب باش ما تقولوش كيفاش. تحياتنا كبيرة بين الأطباء اللي راهم كي في الجزائر وراهم كيحاولوا يكثروا من زرع داروا زرع الكبد. كبد. هي في الوقت الحالي راهم كيمشيو يكثروا. بالتوفيق ان شاء الله، ان شاء الله. حاجة كيما مليحه. يدير ترامب. هذا الانسان اللي تشوفوا فيه ما يرقدش في الليل بعد الخدمه، نصور المحتوى. يعني كيما دركا راني جاي نصور خونا العربي، المستشفى الجامعي وين يخدم في réanimation. ال montage des fois نديرو les deux patients، مثلا ندير المونتاج في ساعه، نص ساعه، بكل عفويه، يعني juste باش نوصلوا رسالة للشباب. الشاب الجزائري يستعمل le potentiel هذاك تاعو في الامور الايجابيه، راح ديما يوصل لبعيد. ها خونا العربي فات عليا. خونا العربي réanimation في المستشفى الجامعي، هذا المكان رقم 2 للعمل تاع خونا العربي. Salle de réanimation فيها في كل بلاصة عنده l'appareil تاع جهاز التنفس الاصطناعي، moniteur تاعهم، عندنا appareil تاع l'échographie، appareil transportable كي تحب تدي المريض تاعك كاش بلاصه، hémodialyse كي تحتاج ال patient تاعك يكون ما يقدرش يروح لبلاصه واحدة اخرى. Analyses كيما يقولوا. يتفراس analyses تاع le sepsis في الاوقات الاولى مبكرا. في réanimation هذه بديت تخدم من deuxième année، كنت قريت اليوم؟ من 2018. 2018. 2018. كي حكينا كيفاش les étapes، كيف بديت هنا؟ بديت هنايا من 2018 بعد ما درت le stage تاعي تاع deuxième année. بعدها حاولت حتى ندخلوني لهنا نخدم، وبقيت aide-soignant، ومن بعد وليت infirmier، وبعدها بعد التخرج دخلت لهنا نخدم طبيب، الحمد لله. زيد كيما قلت لك، هنايا كاين des appareils تاع ECG، EEG، les appareils تاع ال plasmaphérèse، plasma bien، وهنايا عربي راه يحكي بالروسيه، بعد نترجموهم لكم. هذه هي. كيفاش حكاية كورونا العربي هنا؟ حكينا على ايام كورونا. تقدر تقول physiquement ولات لازم تخدم fois deux، les patients fois deux، حتى السلاك ولا fois deux، تسمى باش هذه هي. كانوا اوقات يعني صعبة بزاف بزاف. قلت لي كانوا جماعة في ال couloir. Bien sûr، ايه، كي ما تكونش البلاصة في ال couloir. تحياتنا جميع اطباء حول العالم، اطباء في الجزائر، اطباء اللي خاصة اللي عملوا في la zone rouge كما يقولوا اثناء ايام كورونا، الله لا ترجعها. تعبوا بزاف، يعني vraiment يعطيهم الصحه. العربي قال لي تطلع بالسيف تتعشى، قال لي اليوم فيها بوراك، بوراك وجاري، donc أوه، بسم الله ما شاء الله، الجاري والبوراك. هي الوعده وجاه. وما نساوش النهار من هي اخويا، كما يقولوا بالجزائريه، كي تشبع الكرش يولي راسي يغني. كثر خيرك خويا العربي على حسن الاستضافه. نبداو direct كالعاده، بكل عفوية وبكل عشوائيه. قل لي كيفاه لقيت روحك في روسيا؟ كنت رايح سان بيترسبورغ، لقيت روحي في la Crimée، جزيرة القرم. كيفاش صرات لك هذه الحكايه؟ هي هذه سما السيد اللي بعث لنا الدعوة كانت مع الاول ما صلحتلوش في المدينة تاع سان بيترسبورغ، ومن بعد دار لنا دعوه من هيه، ومن بعد ما سما هو ما قالناش، دار رايو، وحنا من بعد كي جاتنا الدعوة لقيناها جزيرة القرم، هيا رحنا. مرحبا خويا، واش النصيحة اللي تقدر تقدمها للشباب وللطلاب الجزائريين؟ والله يعني بكل اختصار، لازم يكون عند كل واحد فينا، لازم يكون عنده ايمان كبير بربي سبحانه وتعالى، ويكون عنده ايمان ثاني بنفسه باللي هو يقدر، المثابرة و ادي دعاوي الوالدين. ركز على هذه مليح. ركز دعاوي على الوالدين. تهلا في ربي والديك. يسهل ان شاء الله كل واحد فينا. ان شاء الله. بارك الله فيك خويا العربي. فيك بركة اخويا.